افلح من صلى على محمد وال محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قافلة النصر والسلام في منخفض الزرزار مع فريقنا نوال المنتظر. طبعا شوفوا المواضع مال جرذان شلون مغطيها القوات الجوية. والشيء يعني الشيء اللي يستغرب بين مغذيهم وياهم. شوفوا المغذي، حفاظاتهم، الحفاظات مالتهم، زين. بس اخوتنا بلواء المنتظر، ثق بالله ما خلوا لهم اي اثر. تصور نزعوا ملابسهم. النسوان وطلعوا. نزعوا ملابسهم. هذا الزي شيل هذا، شيل هذا المغذي. شوفوهم، نزعوا زيهم ولبسوا بعد ما ادري زي النسوان، طلعوا مصاليخ. شوفوا هذا المغذي. ابطال، ابطال اخواتنا. صلى على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف الموضوع، شوف، شوف هاي مواضعهم. هاي واضحهم. الخيسة تقتل، الخيسة تقتل مالتهم.